ميشتي اسمعي منيح، وقفي بكي، كلياتنا هون كرمالك. إيه؟ خلص بقى. ايه مزبوط، كلياتنا جنبك وكلياتنا بنحبك ميشتي. رايح مشوار، بتحب نروح سوا؟ يلا ميشتي. ايه ماشي ماشي، اسمعيني رح تغيري رأيك بس تعرفي. شو رأيك مشوار حلو بالسيارة؟ مشوار إيه حلو إيه. بالسيارة. ايه وبناكل ايه بوظة. في بوظة. إيه؟ او لا طريقنا في سوق، بنجيب لميشتي قطعة كلنا كيك. بدنا ناكل كيك معي. يلا ميشتي كيك. يلا. طيب أنا ما بدي أروح على محل ولا بدي حتى آكل، بس اتركوني لحالي شوي، مو جاي على بالي أحكي مع حدا، متضايقة كتير وما بدي أحكي. ميشتي أنا بعتذر لك بالنيابة عن أبي، آسفة. شو بستفيد أنا؟ عاقبوني بدالك. أنت أذيتيها لستي مو أنا، أنت بسمح لك شو ما كان. وخالتي كمان اجت معه هالمرة ضدي. ميشتي ميشتي خلاص ما بقى تبكي ميشتي، خلاص روقي بقى. خلصنا بقى. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.